أسرى حاليا من عناصر نظام الأسد البائد وليس ميليشيات قسد، حاليا تحت سيطرة أو بيد قوى الأمن الداخلي الآن. وهي الأسرى هون. إذا الآن العمليات العسكرية مستمرة لدخول الجيش العربي السوري، وقوى الأمن الداخلي تعمل على تأمين المناطق المحررة حديثا. حاليا هدول أسرى من عناصر نظام الأسد البائد، كانوا منضمين لميليشيات قسد. عملت قوى الأمن الداخلي على أسرهم حاليا، هن متواجدين هون، والقوى مستمرة بالتقدم باتجاه مطار الطبقة العسكري. الآن قاربنا الوصول باتجاه مطار الطبقة العسكري. أسرى حاليا من عناصر نظام الأسد البائد وليس ميليشيات قسد، حاليا تحت سيطرة أو بيد قوى الأمن الداخلي الآن. وهي الأسرى هون. إذا الآن العمليات العسكرية مستمرة لدخول الجيش العربي السوري، وقوى الأمن الداخلي تعمل على تأمين المناطق المحررة حديثا. حاليا هدول أسرى من عناصر نظام الأسد البائد، كانوا منضمين لميليشيات قسد. عملت قوى الأمن الداخلي على أسرهم حاليا، هن متواجدين هون، والقوى مستمرة بالتقدم باتجاه مطار الطبقة العسكري. الآن قاربنا الوصول باتجاه مطار الطبقة العسكري. لا انت مالك مقطع فيديو متهدد؟ لا والله العظيم. لك لك مقطع فيديو. انزلوا انتوا الاثنين. تو تو حبايبي تو. برافو. لا انت مالك مقطع فيديو متهدد؟ لا والله العظيم. لك لك مقطع فيديو. انزلوا انتوا الاثنين. تو تو حبايبي تو. برافو. مظلوم عبدي، بدك تضل تعيد التموضع لحتى تصير بقنديل ولك. وانت ما انسحبت بكيفك، انت انسحبت بالصرماي. ثاني مرة وقت بدك تنزل تغريدي قول انا انسحبت بالصرماي، لا تقول انا انسحبت لاجل الدول. الدول صار لها من الصبح قاعدة معك وعم تقنعكم تنسحبوا، وعم تقنعكم تندمجوا، وعم تقنعكم انكم تسكتوا وتقعدوا وتحطوا شحاطة في دمكم مشان ما ينسفك دمكم، وانتوا عم تكبروا راس. ما بتجوا الا بالصرماي، ما بتجوا الا بالفعس، ما بتجوا الا بالدعس. سحبوا لك، سحب سحب سحب. أسرى حاليا من عناصر نظام الأسد البائد وليس ميليشيات قسد، حاليا تحت سيطرة أو بيد قوى الأمن الداخلي الآن. وهي الأسرى هون. إذا الآن العمليات العسكرية مستمرة لدخول الجيش العربي السوري، وقوى الأمن الداخلي تعمل على تأمين المناطق المحررة حديثا. حاليا هدول أسرى من عناصر نظام الأسد البائد، كانوا منضمين لميليشيات قسد. عملت قوى الأمن الداخلي على أسرهم حاليا، هن متواجدين هون، والقوى مستمرة بالتقدم باتجاه مطار الطبقة العسكري. الآن قاربنا الوصول باتجاه مطار الطبقة العسكري.